صباح الفل والخيرات الكل، اهلا وسهلا ومرحبا بكم الناس الكل. انتم تتبعوا في برنامج Déclic، برنامج النجاحات التونسيه. اول ضيفه باش تكون بحذايا هي ضيفه مجتهده، عملت موقع باش تنجم تروج شو لتصويره البلاد، تروج لل produit اللي يبيعوا فيه les artisans tunisiens، وتنجم تكون هي حلقة ربط بين اللي يبيع واللي يشري، و elle valorise ال patrimoine نتاعنا. donc انا فرحانة برشا باستقبال مدام ساره زينه، هي مؤسسة موقع الحرفي التونسي Artisan Tunisien. اهلا وسهلا، مرحبا. مرحبا وشكرا على الاستضافه. شكرا على الحضور، نتعرفوا عليك. انا فنانة قبل كل شيء، ونفتخرني نقولها ديما قبل كل شيء. فنانة وحرفيه، وهذاك علاش انا اطلقت منصة Artisan Tunisien، الحرفي التونسي، باش نحل معضلة انه الناس اللي تحب الصناعات اليدوية التونسية ما يعرفش كيفاش يتواصل مع وين يمشي. وين يمشي. ف كي يلقى يبدا عنده معرض وهو مغروم بالصناعات اليدويه، يمشي يبدا المعرض، لكن بين المعرض والمعرض شنو؟ كيفاش نعملوا له؟ والحرفي يلقى في صعوبة كبيرة للترويج. انا نقابل ديما في حرفيين، فما حرفيين ما يخدموا كان للمعرض ويخدموا في ديارهم، فهذا معناتها يخلق له ازمة انتاج، فيولي هو يخدم كان ال quantité هذيك المحددة والمدخول نتاعو يبدا قليل. وقت اللي التونسي كيفك انت يحب الصناعات اليدوية التونسية ويحب يشري وما عندوش الوقت، كيفك انت تخدم مثلا على طول الاسبوع، تقول لي يكلموني على طول العام: ساره، منين نشري؟ انت تعرف الحرفيين، منين نشري كل حاجة باش نشري كهديه، باش نشري عندي عيد ميلاد، نحب نشري حاجة تونسيه. هذاك السؤال انا حليت المشكلة هذيا، حطيت الحرفيين، عملت دليل، وموقع Artisan Tunisien ماهوش plateforme de vente، مش للبيع فقط، هو annuaire ومعاه جالوري باش التونسي يلقى الحرفي والحرفي يبيع مباشرة للحريف، لأنه هو يحب يقعد متواصل مع ال clientèle نتاعو ونعطي يقعد له ال carnet d'adresses نتاعو، اللي هو هذيك نقول لهم ما تسلموش فيه، هذاك الكنز نتاعك. ال client يشري من عندك اليوم ينجم يرجع لك بعد جمعة، اما كي هو يشري من عند وسيط ما عندوش contact مع الحرفي، ونهارة الوسيط هذاك يختفي، هو ما عاد يقعد له حد لشكون باش يبيع، فيقعد ديما مربوط بهذاك. فانا عملت هذيا بكل حب للحرفيين باش نخلق لهم مساحه، وفي بلاصة ما هو يمشي يعمل site web نتاعو اللي هو يتكلف عليه برشا برشا برشا، وزيد مش الحرفيين ماناش ملمومين الناس الكل. voilà، وزيد مش الحرفيين الكل ينجم مرتاح في حكاية الانترنت وينجم يروج لروحه ويبيع وكل شيء. فانا نعملوا لهم une petite formation باش نوريهم كيفاش يعملوا تسجيل، وهو عنده مساحته الخاصه، هو ما عليه كان يخدم ويعمل تصويره ويحطها على الموقع، الناس تشوف خدمته، تتصل به مباشره. parfait، حلوة على الاخر l'idée، مزيانه على الاخر، ذكية l'idée. donc كي تسمع هكايا تقول ساهله الحكايه، ما اسهلش كان منها، sauf que فما des idées زاد اخرين، معناتها يقول لك انا peut-être كي نحط على site ما هيش حاجة rentable بالنسبة ليا، والا فما عرفتك الريوس والا الافكار الجامدة اللي ما تحبش تتحرك معناتها نحو السهل ال digital. est-ce que خذيت صاروا لك des freins dans ce sens والا لا؟ 99% من الحرفيين كنقول له عملت لكم موقع دليل يفرحوا على الاخر. انت خاطر تعرف تختار الكلام، كي تقول له دليل OK. انا من الاول كنقول له Artisan Tunisien يقول لي لا، انا ما نحبش نتعامل مع المواقع. نتاع علاش بربي؟ منين يجي هذايا؟ لانه صارت لهم des expériences خايبه. وانا البارحة بالذات هبطت فيديو نتاع واحدة حرفية معانا في الموقع، قالت لي انا حاطه خدمتي من عمناول في موقع بيع من les plateformes de vente، قالت لي ياخذوا ما اقلش من 30 à 40%، معناتها هو يزيد يغلي ويزيد ياخذ عليها TVA من الحرفي. قالت لي انا ما نربح حتى شيء، فانا كي نغلي اكثر يولي الحريف ما عادش يتباع. ما عادش يتباع. واحنا البارح في stand انا عارضه في معرض الكرم في stand نتاع artisans tunisiens شوية هكا سلعه من حرفيين. فما cliente تعدات شافت السلعه، عرفتها، قالت لها انا شريتها من عند plateforme de vente، فقلت لها انا شريتها اغلى برشا. ففرحت كي قلت لها هذه هي الحرفية اللي صمت، هذه هي موجوده. فرحت ياسر انها déjà تحكي معاها وتتعرف عليها، وخذت من عندها ال contact في les artisans tunisiens، خاطر هي carte visite ومعاها galerie. pour résumer l'idée كيفاش اللي انت عملتها نتاع ال site هذا، اني انا نحط لك l'artisan، نحط les coordonnées نتاعو، باش انها انت عملت حلقة وصل بين l'artisan وبين l'acheteur اللي باش يشري، automatiquement يتصل طول، ما عندناش عرفتك الوسيط ما بيناتهم، معناتها اللي باش يغلي عليه directement. تعاملوا مع بعض. من المنتج الى المستهلك. ربحك انت في الحكاية هذه شنو؟ هو يخلص اشتراك رمزي 120 دينار في العام. والعام الاول ياخذ 14 شهر، يعني عنده اقل من 10,000 في الشهر. اللي هي انا كي من الاول كنت تقول لهم انت تقول لهم الفكره، يخاف، يقول لك هذه قداش باش تتكلف لي؟ كي تقول له السوم هذاك يفرح على الاخر، يقول لك معناتها اقل برشا مني انا نمشي نعمل sponsoring ولا نمشي نعمل site web وكل شيء. en plus يبدا هو في وسط المجموعه. انا حبيت نخلط هاك ال communauté القوية نتاع الحرفيين، يبداو في فرد مكان، هو يخدم وانا نروج له، انا نعرف به سواء في الموقع، والموقع توا il est classé numéro 1 في ال recherche على جوجل وعلى ال Bing. parfait. معناتها déjà كي تدخل على جوجل وتحط artisan يطلع لك artisantunisien.com. فيدخل، عندنا برشا عباد قاعدة تدخل، ناس مغرومه بالحرف اليدويه، تعجبوا حاجة يعمل recherche، مثلا يحط bijoux، يعمل recherche في bijoux، يلقى برشا حاجات في الولايات الكل. انا حبيت اللي في الحمامات تشري من الحمامات، واللي في تونس تشري من عند تونس، فباش يبدا فما نقلوا كل المشي والجاي وكل شيء، كل واحد يعرف الحرفيين اللي بحذاه يشري من عندهم، عنده boîte de réception في ال plateforme بيدا، ينجم يسالوا سؤال، عنده numéro téléphone و contact نتاعو يكلمه، موجودة كل حاجه، نجيك وقتاش نجيك. هذيك هي. به، مزيان برشا. في les sites باش انك تكون numéro 1 وتحافظ على الترتيب هذا، لازمك اللي ديما فما متابعه، انك بالحق يكون attractif، تكون فما crédibilité في وسطه، فما très grand choix، معناتها باش كي نعرف وين نتجه. مثلا انا حاجتي ب les bijoux، ما نلقاش كان ceux qui vendent des boucles ولا حاجه، نلقى برشا. برشا حاجات. الاختيار باش نجم انا نختار، باش انت انا كشاري زاده معناتها تجيب على les attentes نتاعي اللي انا نستنى فيه، ما نقعدش نقول لا والله ما لقيت شيء هوني، لازمني نهبط نعمل دوره على les boutiques وواحد وكل. donc هذايا الكل ماخذينه en considération. مثلا والا كان فما حرفي موجود معاكم à un certain moment ما عادش موجود، تاكتواليزيو ال page نتاع معناتها ال site نتاعكم، عباد موجوده، لا معناتها ce qu'ils proposent صحيح والا لا، فما suivi. احنا عندنا algorithme تحفون على الاخر، معناتها عندنا des comptes actifs و des comptes inactifs. شو معناتها؟ الحرفي فما حرفيين يحطوا ديما سلعتهم، بما انه انا عملتها هو باش يكون indépendant مني انا. انا الحاجة اللي نضمنها للحريف اللي كيفك انه انا نعمل vérification تاع l'identité، لانه مثلا انا اليوم صباح بعثت لي واحده، قالت لي مدام انا شاريه من عند واحدة عندها page على الفيسبوك وتبيع في قال شنو في قمصان، وبعثت لها الفلوس وهما ما فماش. فقلت لها على الاقل احنا في الموقع نعملوا vérification من l'identité ويحط هو كان عنده بيتيندا ولا كان عنده هذيك c'est une option، فانا نبدا عندي ال contact، je vérifie les informations هذي. وزيد انا بما اني انا في ال domaine، الحقيقة هذيك الحاجة السهلة ياسر اني انا نعرف تقريبا كل الحرفيين اللي يدخلوا. parfait. باهي، هذا بالنسبة لل site. توا بالنسبة للناس اللي تختارهم باش يكونوا موجودين على ال site، فما معناتها critères de sélection نتاع الناس هذوما، تشوفهم شنو اللي يعملوا، تميز بين هذا وهذا؟ يا خويا يبيع لي في تليفونات X، je dis n'importe quoi، معناتها يا خويا قفة قفة قفه، ناخذ قفة يبيع لي في قفة هكا وقفه هكا، وزوز طالبين انهم يدخلوا، انت تعمل ال choix ما بيناتهم pour garantir la qualité معناتها والشكل المزيان، وباش انه ال site زاد ما يتيحش. معناتها انا ندخل نلقى site فيه حاجات نقول واو والله ديما نلقى فيه حاجات مزيانه ومحلاها وتهبل واحد وكل، والا نقول لا مش لازم ندخل، راهو يبيع في racaille، سامحوني معناتها في الكلمه، mais c'est ça تتقال. شوف، باش نكونوا من معناتها واضحين، انا عملت الموقع هذا باش نشجع كل. فنان وحرفي يحب يخدم. اغلبية الحرفيين ما همش professionnels، لكن الباتيندا والكارت الحرفي ما عندها حتى علاقة بال qualité. انا عندي العديد من الحرفيين ما همش professionnels، معناتها هي تخدم في حاجة اخرى وتحب، مغرومه وتخدم في دارها في حاجات مزيانين ياسر. انا ما نجمش نقول هذه انت بالك تطور، هي اليوم بدات تخدم، اما هما فاش قاعدين يعملوا؟ هما وحدهم الحرفيين يطوروا رواحهم. علاش؟ خاطر فما concurrence. كي هي هذيك يدخلوا لها برشا عباد ويعملوا لها برشا لايكات والاخرى ما يدخلوا لهاش، هي كيف تبدا في وسط المجموعة هي تشوف وقاعد، وانا قاعدة نعمل لهم في les vidéos كل ديما نعطيهم نصائح. concurrence positive معناتها. concurrence positive. زيد انا نعطيهم في برشا نصائح، برشا نصائح على طول. انا على طول الاسبوع، هاو كيفاش تعمل هذه finition، ريقل ال finition تاعك. هي وحدها كي تحط وما تتباع لهاش الحاجه، هي مجبرة ان هي باش تحسن من ال qualité. وانت لو فاتني انا نحط لك تصاور نتاع الخدمه، انت وحدك وحدك كحريفه انت ماكش باش تشريها انت بالانترنت. انا ضد، مع العلم اننا نشجع الانترنت و digitalisation، اما انا ضد بيع الحرف اليدوية بالانترنت. انا من الناس اللي مقتنعة انه الحرف اليدوية ما تتباعش عن بعد. انا نحب انت ك cliente عجبتك حاجة تمشي تتواصل وتمشي لها. وعلاش ضد اذا هي كيما elle correspond parfaitement aux photos، معناتها بالضبط كيف ما نراها في تصويره كيما باش توصل لي انا لداري، نسالك على ال dimensions باش تقول لي راهو tel و tel و tel و tel. ولا هذيك مش بيع عن اي، لا، هذيك الحقيقة مش بيع عن بعد. هذا معناتها انا نحبك تتواصل. البيع عن بعد. معناتها انا ما نعرفش الحرفي ودخلت على plateforme de vente و j'ai sélectionné وجاتني القطعه، ما عنديش تواصل وما ريتش الخدمة الاخرى نتاع الحرفي. كي تدخل انت على الفيترينا نتاع على الحرفي انت باش تشوف برشا حاجات. هو انا خلقت التواصل بينك وبينها، باش تشوف الخدمات الاخرين معاه، باش تكلمها في التليفون، انت باش تحكي معاها في التليفون، انت باش تعدي من عندها commande. علاش؟ لانه الحرف اليدوية ما يخدموش en série. انا الحرفي اللي يخدم en série ماهوش مقبول. صحيح. فهي باش تخدم لك قطعه باش تحطها هي على الموقع، il se peut القطعة هذيك تباعت، انت باش تتواصل معها باش تعمل لك حاجة sur commande، فهمت؟ فما علاقة انسانيه ولو هو موقع، لكن فما علاقة انسانيه. مش في les plateformes de vente انت ما عندكش حتى فكرة على l'artisan هذاك شنو يخدم، شنو يحكي، شنو حياته، شنو حكايته. انا نقدم الحرفي على الابتكار نتاعو. كي تدخل انت على الصفحة نتاعو باش تلقى ال présentation نتاعو، ال biographie نتاعو، معناتها يعرف بشخصيته هو وال vision نتاعو. فهذاك انت تحبه، تحب الحرفي قبل ما تحب الصنعه. هذاك اللي حبيت انا نخلقه. باهي، انت entrepreneur في المجال هذايا وخلقت لنا هال site هذايا وفما بيوع قاعد يصير. كيفاش معناتها ترى الاستثمار في التراث التونسي؟ هل قاعد يوصل، à part انه في تونس قاعد يدور، يخلط البرا، يمشي فما معناتها des clients في الخارج، خارج حدود الوطن، مهما كانت البلاد انها هي شنو؟ هذاك علاش انا نشجعهم ونقول لهم حطوا l'information انك انت قابل انك انت تبيع في الخارج. اذا يتصل بك مثلا تونسي عايش في فرنسا ولا في ايطاليا ويحب يشري من عندك، فاعمل امشي للبوسطه وشوف قداش يطلع لك هذاك يتكلف لك وزيدها في السوم، قل له راهي تتكلف لك كذا التوصيل، لانه هو معناتها الناس اللي تحب اللي تشري في الخارج الصناعات اليدوية التونسية اغلبهم التوانسه، معناتها يحبوا معناتها الناس اللي تعرفني تعرف المعلومة اني انا زاده مواطنه بالخارج انا ونعرف انه كي يعملوا marché لبرا ال stand التونسي يقفوا عليه 90% التوانسه. فما بالحق اجانب يلوجوا في ريحه البلاد، يلوجوا في اي حاجة توصلهم معناتها وتربطهم بتونس، اي حاجة ولا تذكرهم بذكرياتهم القديمه. ولا باهي، هوني تقول لي انهم يبعثوا معناتها القطايع نتاعهم تمشي للخارج. هل في تونس معناتها باش احنا نخلصوا، خاطر هذه راهي. الكارثة الطامة الكبرى يا ساده، معناتها وحتى اللي مهتمين معناتها صناع القرار والواحد بالموضوع هذايا، راهو عندنا برشا حرفيين، راهو عندنا بلادنا تنجم تدخل devises منها برشا برشا فلوس، معناتها اللي انك تسهل لهم انهم كيفاش يخرجوا القطعة فيسع فيسع تخلط لل client اللي يستنى، اللي يتعامل حتى مع des plateformes اخرين ويتعامل مع des sites اخرين وكل، في ما فما في 48 heures تخلط، 72 heures max تخلط. احنا تضرب قداش باش تخلط و va savoir كيفاش تخلط، والفلوس كيفاش ندخلوا الفلوس، كيفاش ندخلوا العمله، ومعناتها تكون منظم ال secteur هذا. قريت له حسابه انت في وسط ال site والا لا؟ اي. خاطرك certainement اللي باش يشري باش يسالك، واللي باش يحط معاك انت les produits نتاعو من les artisans كيف كيف تشكل لهم معناتها، sinon ما عادش تكون عنده مصداقية كي يقول لك باش نبعث لك. صحيح، هو في l'inscription عنده choix يختار اذا هو يبيع كان في ال local في البلاصة اللي هو موجود فيها، مع العلم انه الموقع ماهوش معناتها فقط للتوانس، للحرفيين اللي في تونس. بس normal هما حرفيين توانسة باش نسوقوا احنا. لا، كي نقولوا الحرفي التونسي، هو ينجم يكون حرفي في تونسي عايش في امريكا، نجم يكون حرفي تونسي عايش في الخارج. فهمت كيف؟ معناتها احنا عندنا العديد من الحرفيين توانسة يخدموا شاشيه ويخدم لك كل شيء وهو عايش في فرنسا. فانا كتونسيه عايشه في فرنسا، فباش نلقى انا coordonnées نتاعو باش نتواصل معاه. اما التوانسة اللي مثلا المرقوم مثلا، ما تلقاش شكون يعمل مرقوم في فرنسا، اما فما شكون يبيع المرقوم. انا تجيني كي تعمل l'inscription تجي تقول لا لا، ما نعرفش كيش نخرج انا السلعة لبرا. نقول لها مش مشكل، انت اقبل انك انت تبيع للخارج، ومن بعديك تتفاهم مع اي شركة وحط ال RIB نتاعك، عندهم امكانية باش يحط ال RIB نتاعهم، هو يعمل اذا هو قابل client انه هو يشريها عن بعد بلاش ما يشوفها، ما فما حتى مشكل. وقتها تتفاهم مع العديد من الشركات، باش ما نسميش، اللي هي بالتصحاحه وكل شيء وتوصل، او وقتها فيها شوية risque، لانه مثلا تنجم ال client ما تعجبوش، ما يقبلهاش، باش ترجع لك. لكن انا نشجع، ومع العلم انه الاغلبية الناس اللي تشري الحرف اليدوية راهم التوانسة وفي تونس زاد، معناتها 80% من الناس. انا نقول لهم راهو ما تقدروش على ال concurrence كبيرة ياسر في الخارج. مثلا نعطي مثال لفرنسا. في ساعة امان خاطر سي الوقت نتاعنا، ميرسي. في فرنسا فما concurrence مع الهند والباكستان والصين كبيرة برشا، فعلاش احنا التوانسة اصلا لهنا نحبوا نشريو الصناعات اليدوية التونسيه، نشريو معناتها زازيو ساعة اللي عندنا في تونس، خاطر بالحق on galère pour avoir les produits اللي احنا حاجتنا بهم في وسط العام، ما نعرفوش وين نمشي وما نعرفوش دا شنو. donc مادام سهلت علينا المأمورية، بكل يعطيك كل صحة والله، merci beaucoup. ان شاء الله بالتوفيق ليك يا ربي، ان شاء الله يزيد يكبر، تكثر فيه les artisans ويشريو منه برشا برشا ويربح اكثر crédibilité الموقع هذا. مدام ساره زينه، مؤسسة موقع الحرفي التونسي، merci beaucoup على حضورك بحذنا، يعطيك الصحه، نورت.